بابا لقاو تصويرتي في المقبرة، سحروني سحروني، ها تصويرتي مع كدده. الله اكبر. بصح يا البغل سحروك وراك فرحان، علاه؟ parce que دوكا بابا كي سحروني تسمى من هنا نستنتج انه هذه ماشي حياتي تاع الصح. اصبرت نشوفوا واش كتبوا لنا الطلاسم تاعهم هادو. العذاب يا لطيف، والله غير صح راني متعذب بابا، ماشي غير راني متعذب، راني محرحر، راني مقلبز كاع. بصح لو كانوا يشوفوا العذاب اللي راهم يستناوهم عند ربي سبحانه، ان على الراس تاع جدكم الحلوف. وزادوا كتبوا لي معيشة، وزادوا رسموا لي حيوان هنا، هذا يتشبه الكلب هذا. إيه، على بها راني عايش معيشة تاع الكلاب بابا. المهم وزادوا لي تاني عدم العمل، c'est vrai عندي بزاف ما خدمتش، بطلت كاع. بصح اليوم كلشي يتنحى parce que الكلب هذا اللي غلقوه عندي المفتاح تاعو ونعطيه لك تفتحو انت بابا. هاك ها راجو، بسم الله. voilà تسمى هكذا حياتي ولات للطريق الصحيحة، الخدمة sport والرياضة. حبيت نقول الخدمة صلاة والرياضة. voilà. هو بابا حياتي كي كنت مسحور خير، على بالك كيفاش هذا كي كنت مسحور خير؟ parce que كي كنت مسحور كنت ما نخدمش، بطلت وما كاش دراهم، ودوكا كي نحيت السحور وليت نخدم وكيف كيف ما كاش دراهم، ما حبوش يبانوا دراهم هادو تاع الخدمة بابا. تسمى كي كنت مسحور خير ومو ربحت صحتي راني نريح في الدار. واش نقول لك انا، دبر راسك بابا. oui عاود اغلق الكاد نعاود.